السلام عليكم الاخوان، الشباب ديالنا ديال منطقة الرحامنه بصفة عامة والمغاربة بصفة عامة. اليوم جينا نوضح لكم واحد الصورة، هاد الحاجة اللي تتمسنا وتتمس جميع الاخوان في اقليم الرحامنه. حنا كشباب حريفيه، فينا الناس معلمين، فينا الناس حريفيه، ال top ديال الحريفيه. الان كنسمعوا بالاقصاء ديالنا من طريق السيار. حنا كنزاولوا المهنة ديالنا في طريق السيار من تحل طريق السيار، وحنا كنزاولوا المهنة ديالنا في طريق السيار مده لا تحصى. لحد الان ما عندنا لا réclamation، عندنا l'expérience، عندنا الاقدميه، عندنا كل ما كيتوفر عندنا من شروط ديال العمل. الان كنسمعوا الاقصاء ديالنا، كيجيبوا لها الناس موالين الشكاره ويدخلوا عليهم الناس موالين الفلوس رغم الاقصاء. هذا ال marché بعدا حنا اللي كنا شادين بحدنا ديال 32 كيلومتر، كنا شادينه واحد المدة ديال التاريخ. المهم حنا شادين هذا ال marché 2006. من 2006. المهم جات شركة اخرى دخلت علينا هذا ال marché ديال طريق السيار ما بين بنكرير مراكش، دارت faillite، خرجت هذه الشركه. حنا ال deuxième ديالها خدمنا عليها، خدمنا عليها وخرجنا كاميوات جداد. هاد الناس خرجوا، الناس الشباب كاملين كاميو جداد، الاسطول كامل جديد، اغلبية جديد. خدمنا في هذا ال trajet، zéro مشاكل، zéro حتى شي مشكل ما وقع لينا. ال trajet ديالنا ديال 30 كيلومتر وال trajet ديال 70 كيلومتر ديال مراكش تا هو شديناه، واخا ما ديالناش. الشركة اللي دخلت عليه مالين الشكاره ومالين الفلوس تنازلوا عليه، الله يسهل عليهم، زادوا في حالاتهم. بقينا حنا خدامين، zéro مشاكل، zéro حتى شي حاجة ما وقعت لنا. والان كنسمعوا الاقصاء ديالنا. هاد الناس فين غادي يمشيو؟ واش هاد الناس فين غادي يمشيو؟ كاين كل واحد فيهم هاز الاسرة ديال العائلة ديالو. حنا ما تنطالبوا لا بفوسفات، ما تنطالبوا حتى شي حاجه، تنطالبوا بهاد الناس يبقاو هاد الشباب مجموعين ديال الاقليم، شباب ديال الرحامنه كاملين بينهم يبقاو مجموعين. ما غاديش يجي واحد، الله يسهل عليه، ما حنا ما غنحرموا رزق حتى شي واحد. اللي جا يخدم الله يسهل عليه. هاد الشباب فين غادي يمشيو؟ ابناء المنطقة فين غادي يمشيو؟ اشنو هو السبب ديال الاقصاء؟ فيه 24 ساعة على 24 ساعه، السبت، الحد، اثنين، ثلاث، العيد الكبير، العيد الصغير، ما كاينش ال réclamation. وال clients اللي كيدوزوا في هاد l'autoroute راهم كيعرفوني، يعيطوا الناس ديال l'assistance واحد واحد. الناس ديال l'assurance اللي كيطيح en panne كنحضروا عنده في 30 دقيقه. l'assurance كتعطيه 45 دقيقه، حنا كنحضروا عنده في 30 دقيقه. شوية حتى كنتفاجئوا بالاقصاء ديالنا. حنا العيان فينا خدام على اسره، وهذا السيد مخرج قيامه ديال الكاميوات. العيان فينا كيتسنوا مليون، ملي كيجيب لينا السيد هاد الفلوس هادي راه حنا من دابا حنا مشردين حنا وياه. علاش جراو علينا هاد الناس؟ يعطونا السبب علاش جراو. عندنا ال réclamation يقولوها لينا، عندنا شي مشكل الاسطول، عندنا عيان يقولوها لينا. الشباب كاملين كلشي قاري. مشكل اخر حسن، هاد الشركات اللي هما كيخدموا ما عندهمش l'expérience. غير في الامر ها مؤخرا كيوقع عندهم مشاكل وكندخلوا حنا تنفكوا لهم المشاكل ديالهم، يا حنا يا الناس ديال اكادير. تما كاينين ناس اخرين مضرين. ماشي ديال السلام حتى هو. تما الناس اخرين مضرين. حنا غنهضروا على كلشي. شوف شوف، حنا صابرين على شي حوايج، ولكن هاد الناس راه كي كيقول لك بغاو شي حاجة. باك صاحبي فيها، باك صاحبي. ما عرفت، رغم الاقصاء حنا علاش غنتقساو؟ هاد الشباب فين غيمشيو؟ وكلشي هاد الناس ولاد المنطقة فين غيمشيو؟ فين غيمشيو هاد الشباب؟ يمشيو كريسيو، يمشيو يشفروا؟ ما كنعرفوش نديروا هادشي. كيعرفوا الناس يخدموا وحريفيه، الميكانيسيانات موالين البنوات عايش معاهم قومان هاد الناس. اللهم ان هذا منكر. شوف، مازال ما يتقال، حنا راه مازال شي حوايج غادي نقولوهم. لحد الان خير كلام ما قال. ملي خرج الشركة اللي كانت من بن قرير لمراكش Assistance Automov، عيطوا لينا حنا، خدمنا بلاصتهم deuxième وجبنا اسطول جديد وزطتناها، ما كاينش réclamation بشهادة ديال l'autoroute. نهار وقعت لك، الى عقلت، وقعت العجاجه ما بين بن قرير سيدي بوعثمان، خدمنا فيه. عندي فيديوهات كنجبد حجر مستعينيه كنعتق في الناس. l'ambulance ما دخلاتش، طريق السيار ما دخلش، وحنا خدامين كنهزو في الحديد وسط العجاجه. حتى الطريق السيار حبس l'autoroute، ولا تيقول بارك هو حبس l'autoroute باش حنا خدمنا. وهادشي راه بزاف. حنا هاد الطريق راه برغم المخاطر ديالها كنخدموا فيها. صاحبنا مات، صاحبنا فيها مات، صاحبنا خلى جوج وليدات. واقف كيشارجي الطوموبيل مات. شكون عقل عليه؟ حنا هاد الناس هادو راه خصنا يديروا معنا شي حل. علاش حنا عايشين في l'autoroute وبزاف ديال الناس عايشين معنا في الطريق السيار، الا من خلال ولاد البلاد كاملين بصفة عامه. اللي بغى يهضر الاخوان يهضر، الله يرحمه. لا يعقل اخو، لا يعقل غادي يجي واحد من بلاصة اخرى وغادي يخدم. ويعطيو ال trajet ويجروا علينا حنا ولاد البلاد. حنا اللي ولاد البلاد غادي يجريو علينا من راه هادشي راه ماشي معقول اخويا. احنا راه من 2006 وحنا خدامين. من 2006 وحنا في l'autoroute. لا مشاكل لا 20 عام. بنادم يجي اي واحد. دوروا المغرب كامل، société انصاف Secours معروفه، دوروا المغرب كامل. الا عندنا ال réclamation نمشيو في حالاتنا. يقولوا لنا هاد الناس شنو السبب ديال الاقصاء؟ علاش دريتو عليه؟ حيدتوا لنا ال trajet الاول بن قرير مراكش، قلنا ماشي مشكل. عاودتوا حيدتوا لنا ال trajet الثاني بن قرير الصخور الحامله، ونمشيو نكريسيو حنا ولا غنخدموا صحه؟ هادشي راه بزاف. وك وك عباد الله، وعاش سيدنا. باقيش الا ما يتقال. تنشكروا الاخوان الصحفيين اللي جاوا المساندة ديالنا بعدا. هذا غادي يكون اول شكل احتجاجي على هاد المهزلة اللي جرات في الصفقة الاولى والصفقه الثانية اللي دارت الشركة الوطنية للطرق السيار، اللي باين فيها المحسوبيه والزبونيه ديال المجموعة ديال البرلمانيين. وتنشوفوا هذا المقطع الاخير اللي كانت فيه الصفقة الاخيرة. بنعرفوا حنا هاد الشركة علاش تم الاقصاء ديالها. كاع المكونات اللي طلبت l'autoroute، لا من dépannage ات لا من العنصر البشري، كل شيء موجود. علاش غادي يجيبوا شركة من جهة اخرى، من عماله اخرى اللي بتخدم في اقليم الرحامنه؟ ما فهمناش واش هاد الناس حنا نجريو عليهم، هاد العائلات فين غادي يمشيو؟ ما عرفناش هاد الشيء شنو السر فيه. واش هذه غير محسوبيه عادية بيناتهم ما فهمناهاش، ولا يقولوا لنا يشرحوا لنا علاش عطاو للناس اخرين، علاش عطاو للناس اخرين وجريو على هذه الشركة اللي فيها ابناء المنطقة كاملين. الشباب. الشركة كاملة كلها ابناء المنطقه، وكل عنده عائلة اللي تيسير عليها وتابعاه. غنشوفوا هذا الشكل الاول ونشوفوا الاجتماع ديال المكتب المحلي ديال ال dépannage، ونشوفوا هذيك الساعة الاشكال اللي غنواصلوا عليها، واش غادي تكون احتجاجات اخرى ولا غتكون اعتصام ولا غتكون مسيره. غنشوفوا انواع الاحتجاج اللي غادي يطالبوا بها الشباب ديالنا.